السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مساء الفل والورد والياسمين، مساء الرضا من رب العالمين. حبايب قلبي وحشتوني، يا رب تكونوا بخير. تعالوا بقى نصلي على النبي ونخش نشوف الغدا ايه النهارده. احنا عاملين حاجات حلوة جدا، مش معنى ان احنا العيد جه وخلص احنا مش هناكل. شوف بصوا بقى منظر المطبخ عامل ازاي، يعني حاجات بجد يعني. طبعا انا كنت داخله المطبخ قلت اروق الصبح، كان الساعة دلوقتي كده 9 الصبح. دخلت روقت المطبخ عشان اعرف اشتغل. عندي كرشة خروف نفسي فيها، هموت على الكرش، عندي ما بيقبلوهاش. قمت الصبح وهم نايمين بقى عشان اعملها واظبطها قبل ما حد يصحى يشم الريحه، ما حدش يرضى ياكل اي حاجه من الاكل اللي انا اعمله، لان انا عامله فشه ضاني والكرشه ضاني. بصوا بقى، انا هنا جبت الميه دي وحطيت فيها شويه ملح ليمون. بصوا السهوله والحلاوه، بصوا بتتشال كده بايدي من غير اي حاجه. دي كرشه الخروف، كرشه ضاني. عملتها وانا اللي كلتها لوحدي، بس كانت عسل عسل. اهو شايفين الجمال يا جماعه والسهوله، والله العظيم ولا احلى من كده. اهو نضفتها وخليتها زي الفل. وطبعا حطيت عليها خل وليمون وبقت فله شمعه منوره. هنا حطيت ورقتين لورا، حطيت فصين توم وبصلايه وشويه فلفل اسود، وطبعا ملح لا. خلاص، احنا هنديها الغلوه الاول نسلقها، وبعدين نشوف هنعمل فيها ايه. هنشوف بقى اللي بعده. دي عندنا فشه، برضو فشه نفس الخروف، يعني خدنا كل الحاجات اللي في قلب الخروف من جوه، ما عدا الممبار. طبعا ما لقيتش حد ينضفهولي، والله لو كان لقيت حد ينضفهولي كنت خدته، فالحمد لله. هنا طبعا كنت ناقعه الفشه اهو، وعملتها كده وغسلتها برضو وظبطتها، وحطيت لها برضو ورقتين لورا وفصين توم وحبهان وفلفل اسود وبصلايه. خلاص هنسلقها برضو. ماشي، الاكله ديت يعني احلى اكله. انا بعشق الحاجات دي، بحب الكرشه جدا وبحب الفشه وبحب الحاجات بتاعت الخروف دي. طبعا عندي مدمنين بيحبوا كل حاجه ببصل. طبعا انا الاكل ده انا اللي هلبس فيه لوحدي، الفشه والكرشه دي محدش هياكلها، فقلت اعمل لهم صعبوا عليا، اعمل لهم لحمه ببصل. جبت اللحمه وحطيت معلقتين زبده واديها تشويحه كده على النار، واقطع لها البصل بقى عشان اعمل لهم لحمه ببصل. حطيت فلفل، وحطيت فصين 3 حبهان، وحطيت اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين، بهارات لحمه. خلاص، بس كده. هوديها بقى تشويحه كده على النار، واقطع البصل مكعبات عشان نعمل شويه لحمه ببصل للغلابه اللي قاعدين معايا دول. هما طبعا لو كانوا شموا الريحه اللي انا كنت عملتها دي وساعه التنظيف الكرشه والكلام ده، عمرهم ما كانوا هيحطوا ايديهم فيها. بصوا الفيديو بتاع النهارده بصراحه انا عاجبني، يعني في كل حاجه كده على الطبيعه. هنا طبعا اهي اللحمه بتبتدي تتحمر، انا مش هحط البصل الا لما تتحمر كلها وتبقى لون واحد. انا هنا بقطع بصل، جبت 3 بصلات محترمين وقطعتهم كويس. بعد ما اتشوحت اللحمه حطيت البصل، وخلاص بقى اديها تقليبه خفيفه كده، وهغطي عليها خليها بقى. بصوا البصل الكرمل، وهنزل عليها بكوبايه ونص ميه سخنه، كوبايه ونص كوبايتين حسب سوى اللحمه. ميه سخنه يا جماعه عشان خاطر اللحمه تستوي. خلاص اهو. بس طبعا احنا كده ما حطيناش ملح ولا اي حاجه. ادي الميه اهي، ميه سخنه من الكتل، تكون سخنه يعني بتغلي عشان خاطر اللحمه تستوي بسرعه. بس انا الميه دي كلها كده حطيتها شربتها كلها اللحمه. أنا طبعا اعملها ببصل، بس انا عايزاها تبقى مستويه. هنا طبعا هنعمل ديت اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. جبت فصين توم حلوين كده، دقتهم مع شويه فلفل اسود وضربت، جبتها نص كيلو قوطه عشان كرشة العجل اللي معانا دي، كرشة الخروف. حطيت عليها ملح وفلفل وفص ماجي. خلاص، واسيبها تغلي على النار كويس، واحط عليها الكرشة تستوي مع نفسها. اصلا الكرشة ما خدتش نص ساعة على النار، انها كرشة خروف صغير، ما خدتش سوا خالص. ادي الكرشة اهي زي الفل. حطيتها مع الصلصة كده في الاول تستوي بقى مع بعضيها، بس يا دوبك تتسبك كده وهطفي عليها. خلاص هنعمل بقى، نرجع تاني للحمة. خلاص اهي اللحمة استوت كمان، بقت جميلة وريحتها بقى رهيبة. دي لحمة مش ضاني، دي لحمة بناتي، عشان عندي ما برضوش ياكلوا الضاني. بس لما بعملها محدش بياكل منها. انا قلت انا اعمل بقى جنبها شوية رز ابيض عشان الكرشة، وعشان خاطر الفشة المتشوحة، واللحمة ببصل اللي يمشي. رز ببصل، رز اسف، رز ابيض كله ببصل. دي الفشة بعد ما اتسلقت قطعت لها بصلتين كده في شوية زيت، ملح وفلفل بهارات، التشويحة المتينة بتاعتنا، عشان خاطر
تاخد البصل يتكرمل كده وتبقى ايه تحفة اهو. وادي الكرشة اتعملت، وده اهو البصل بيتعمل للفشة، واللحمة استوت طفيت عليها، وادي كمان الرز. خلاص في اسهل من كده. جبت فلفل نص فلفلاية خضرا ونص فلفلاية صفرا وحطيتهم على الفشة، دي اختياري. وعملت طبق سلطة. ده كان شكل الاكل. بألف هنا وشفا على قلبكم. اشوفكم على غير في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.